e-learning. عندك بزاف ديال الوقت. واحد من احسن المواقع ديال ال e-learning اللي نقدر نبارطاجي معكم في هذا الفيديو هو Skillshare، واحد ال site ديال ال e-learning في كاع الكورسز اللي تقدر تخيل ولا تبغي تتعلم موجودين فيه. كتخلص abonnement ديال 24 دولار في العام، واعر، to the point. دابا مثلا في فيديوهات اخرين ملي كتبغي تتعلم شي لعيبه، سواء وخصوصا الا كانت شي حاجة تكنيك، مثلا l'animation ولا music production ولا اي plan، يبداو معاك بهذاك الخشيبات من الاول، file، دير new، تا تا تا. كاينين des détails اللي انت غاديباسيهم وغتعرفهم. بحال انا واحد الوقيته تعلمت فيه l'animation، motion design، cours فيه ساعتين ولا فيه شي 3 السوايع ولا ساعتين ونص ما عقلتش. كيعطيك واحد ال exercice file وكيبدا معاك to the point، باك نيشان، ها كيفاش غدير هاد الحاجه. حتى الناس اللي كيعطيو الكورسز تماك كيعطيهم بواحد الطريقة زوينة اللي غتخليك غتعلم. تقدر تعلم les langues، تقدر تعلم l'animation، Photoshop، design، programmation، موسيقى، تعلم الجيتار، تعلم les instruments، اي حاجه. شي الا قدرتي تانفيستي غير نص ساعة في النهار في هاد ال site هذا وتعلم بزاف ديال اللعيبات اللي عندهم علاقة بال domaine ديالك، بقرايتك ولا بخدمتك ولا بداكشي اللي كدير، ولا شي حاجة انت envie، عندك l'envie، ولا شي حاجة انت passionné باغي تعلمها، غتلقى كاع داكشي اللي بغيتي في ال site. وبحال هكا ما تخليش الوقت يبقى غير ضايع، كاين ما يدار. تشاو.